اللي تخرق ادور عليها. مرحبا يما، هاي هيام عرفتيها؟ تعال كيف والله العظيم لسه بدي اقول لك. خابط خابط خابط. اسمع والله هاي العظيم سلمي سلمي. كنت اقول لك جيب لي هيام، مشتاقتي لها. سلمي. حبيبتي قلبي والله اشتقت لك خالتي والله. والله اسمعي، لا لا شوي بس شوي، دقيقة دقيقة، اسمعي هيك. كيفك؟ تحكيش قلبي، تحكيش قلبي ولا احكي باسلوب لطيف. يلا انت ما دخلك، كيفك حياتي؟ اسمعي كيفك يا عمري؟ والله اشتقت لك. اسمعي، لا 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 لا. خليك على جنب، خليني اسلم على هيام. سلمي واحكي بكلمات محدودة. كيفك يا روحي؟ لا والله بخير يا عمري، وانت كيفك؟ يا ليل. لا توجعني. خلص اقسم بالله. بديش اقولها. احكي باسلوب يكون منيح. كيفك يا هيام؟ هيام. خير خالتو، انت كيفك؟ الحمد لله، مشتاقيت لك هيك كمان. والله يا عمري انا اشتقت لك اكثر والله. بتعرفي انه هسه قبل ما انت يطلبك لسه بحكي. خلص طب بقول له اطلب الله لي هيام، انا مشتاق لها. الله يسعدك. والله يا خالتو حتى انا اشتقت لك والله. كيفك؟ طمنيني عنك. ولك شو هالحلا؟ يا ما يا حبيبتي يا والله لا تروح. لك والله بيغار والله. لك خالته والله بحبها والله عن جد خالته ما في مثلها. يشوفني انا. ما بغاش يخليني نسلم على ماما. هذا خليها، انطم انطم انطمي انطموا وخلص راحت هي. مرحبا عمو، شوف شوف كيف حبتني. مرحبا، شوفي شوفي كيف حبتني. شو اسمك؟ لا. لا مش اول حرف، شو اسمك؟ لا. طب نعيد شوي، انت مش فاهمة. شو اسمك يا أمورة؟ لا. ماها. ماها. مها، بتعرفي شغلة؟ أنا كتير بحب اسمك. قال لك يبغى سميتك. ها؟ قالت لك اسمها هيام. لا اسمك مها وأنا بحب اسم مها. طب بتحبيني أنا؟ ليش بتوشوشك يعني ما عندها؟ قالت لك هيام. طيب مها، مها بتعرفيني؟ قولي قولي لي قولي لي أنا أحبك. قالت لك حتى هي بتحبك. لا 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 لا، مها جد نفس الاشي؟ والله أكثر، أنا دائما بحكي لهيام إني بحبك. أنا ولا حسن؟ أنت. شكون؟ شو شكون؟ تدخليش دقيقة. هو. علاش وحسن؟ يسعد لي يسعد لي مها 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 كيف حالك؟ مها يو. مها مها، هذا إلك. حسن قالت لك. لا لا قالت اسمع تتدخليش، اسمعي لا هيام هيام لا تتدخلي، ركزي. مها أنا ولا حسن؟ حسن. والله بتقرصها. ماشي يا ها ها، نبهتيها. ما نبهتها. لا تخافي لا تخافي من حد. أنا ولا حسن؟ كيف؟ تكلم. ريحتك كده. وتكلمي. أنا ولا حسن؟ حسن. يا عرة والله أنا بس أنا بحبك عشان هيام قالت لك صح؟ حيت أنا قلت لك ولا أنت كتبغي حسن؟ حسن. هي بتحب حسن. والله أنت، والله أنت اللي نقلتيها. أنا قالت هو حسن، هو حسن أعطاك قلب. شو؟ ها يلا. حسن أعطاك قلب. وين؟ أعطيه قلب. حسون شكرا. طب فوت ادعم هون يا حسن، فوت فوت. مها، مين بتحبي أكثر، ماما ولا بابا؟ هيا. انسي، انت مفرمة عقلها، انت عاملة software لعقلها. كل شيء. هيا بتشتري لها كل شيء. حسون. ايه؟ اريد عليها يا خيتي كم بغيت. مها، بابا ولا ماما؟ واخ يلا صافي سيري خرجي بارك عليك. يا اخي شو بتحكوا؟ مش فاهم. قالت لك بختار هيام تشتري لي كل شيء. عندي هذه مها صافي خرجي، اري هذيك وخرجي. طب هيام. شو عندك الاسبوع الجاي؟ انا بدي هيني جاي. كذاب. شو مايك ليش هيا المغرب ترى قريبة. شو عندك؟ هيني جاي بقول لك. امتى جاي؟ يلا. الاسبوع الجاي شو عندك؟ عندك اشي؟ امتى؟ ايوه. الاسبوع الجاي تقريبا. اي يوم؟ لا بدون يوم، الاسبوع الجاي. وال 54 وردة ليه؟ حديقة؟ وقتي صبري. الله اكبر. خرج برا. يا اخي فيش mute عندهم بالمغرب؟ انا مخليه الصوت. ما أنا عارف. هو لو ظل mute، يعني لو ظل بدون mute نفس الاشي يعني، فاهم؟ انا وصلني الصوت بدون ما تعمل mute، يعني وصل اخترق ال mute، صوتك اخترق ال mute، ما تغربي حالك ابدا. الا هو انا معاه بحس بروحي طايلة. ايش ايش ايش؟ وبعدين مع في حفلة عندها صح؟ بحبك بحبك. شو شربتي؟ شو هاد؟ تخرع. سريعا انا ما تجوزت كرمال ما يجيبوا لي ما نسيب والحب اسمي ونصيب، بالفيلا ما نسيب والحب اسمي ونصيب، رح تزعل حتى كتير. هيدا اللي بيقلي شاكو، هيدا اللي بيقلي ماكو، وهيدا اللي بيقلي شاكو، هيدا اللي بيقلي ماكو. ويلي ويلي من الصراصير انا بخاف. شو هذا الزفت؟ شو الأغنية هاي؟ من الصراصير أنا بخاف كتير كتير، بخاف من الصرصير، بخاف من الصرصير. شو الأغنية السيئة هاي؟ شو هاي؟ شو هاي؟ صرصور. شوف. يا عمري طفيها الضو وبدي تعكر الجو، طفيها الضو ما بدي تعكر الجو. بكرة في عنا تصوير ومجبورة اوعى بكير. ويلي ويلي من الصراصير انا بخاف. هاي هاي اللي خايفة من الصرصور، هاي بتبلع صرصور. بتخاف من الصراصير؟ والله بتبلعه يعني. لك فضيحة، ما شفت التنورة، انت شفت بس فوق. لا بدي اشوف تحت مشان ربك. الله منيح انه في يوفقك. مطبخ، منيح انه في مطبخ حرفيا. انت ايش مالك متحسفة يعني؟ 1 2 3 اطلع من حياتي. okay خلني اشوف هاي الاغنية كمان. 1 2 3 اطلع من حياتي. 3 2 1. ما لقيتها، ما لقيتها. بدنا اغنية مجنونة. اسمعي اسمعي، والله في اغنية جد انا ما عنديش تليفون اسمعها، بس كثير حلوة. في اغنية اسمها فاكر، تعرفيها؟ فاكر لما تقول لي هسيبك يعني انا هجري وراك ولا هدب في هواك. حبيبتي خدي اسمعي. انا مش قصدي عن هاي، انا قصدي عن فاكر يا حبيبي نسيت. okay سبحان الله، اختلاف لهجات، الحمد لله. اي وحده انت بتحكي عليها؟ ليه فاكر يا حبيبي نسيت نسيت. حبيبتي خوتي شبعي بجي. أرى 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 ويلي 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 كريدي النص. شو هاي؟ ايش تحكي؟ أرى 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 داك النص. وانت أرى داك أرى أرى. وبعدين مع أرى. دقيقة دقيقة please. هاي حركة حلوة معلم. هيام. خاف من الصراصير. هيام. كلبك ليه؟ هيام. ها. هون في دولار صح؟ مصاري. ها؟ على بلوزي في مصاري. في المخاري. اسمعي، طلع لي فيديو امبارح، guest انا وياكي اول أو الجزء ثاني، ثاني guest انا وياكي. لما مش عارف الفيديو، لما اسمع فوق، انت عندك تليفون ثاني؟ حاسوب. حاسوب، فوتي على ال repost اللي عندي، في فيديو كثير قديم. okay خليني اشوف. شوفي جزء قبل سنة. قبل سنة. قبل سنة؟ أنا بعرفك قبل سنة؟ اه والله للأسف. أويلي. أنا هذا اللي اكتشفته. أويلي ما تقولهاش. قلبي فداك، أنا وردة بس ورد نرجس، كلي بردة بعصاب أرجف. يعني الخياط. لما تحكي عن الخياط اعملي هيك. انقلع، أنا بحب بس خالته، أنا بحب بس خالته، غير خالته ما بحب أحد. ويلي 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 على فضيحتي، على شعري. طلع. كيفك؟